رسالة لكل طلبة الثانوية العامة الأبطال. ألف مبروك النتيجة أيا كانت النتيجة إيه، هتختار كليات إيه. أنا جاي أشاركك تجربتي وجاي أقول لك نصيحة كنت أتمنى إن حد يقولها لي وأنا في ثانوي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لو ما تعرفنيش أنا اسمي دكتور حازم طارق، أنا دكتور علاج طبيعي خريج كلية علاج طبيعي جامعة القاهرة. بعد ظهور نتائج الثانوية العامة وإحنا في انتظار التنسيق وكل الناس بتبدأ تحط الرغبات بتاعتها، كتير جدا بيسألوا على الكليات الطبية وبيسألوا عن كليات العلاج الطبيعي بشكل خاص. فانا جاي اعمل ابديت ل 2026 السنه دي. بقالي فتره ما بتكلمش على الكليات السنوات اللي فاتت، بس انا جاي اقول لك على حاجات خطيره ومهمه جدا جدا، ركز معايا. اولا انا هفهمك ازاي تختار الكليه بشكل مظبوط وسليم، مش بشكل انت سامعه غلط او فاهمه غلط. ثانيا هكلمك على كليه العلاج الطبيعي بحكم ان هي مجالي بشكل خاص، مستقبلها عامل ازاي، الكليه اخبارها ايه. رقم واحد، ما تختارش الكليه بعد اذنك بناء على حبك للاحياء او حبك للرياضه اتنين او حبك للكلام ده. انت ما بتختارش الكليه بناء على حب الدراسه، انت بتختار الكليه بناء على حب الشغل اللي انت عايز تشتغله بعد كده. تمام، ده رقم واحد. بعيدا عن المواد اللي في الكليه ايه وطريقه دراستها ايه، مش دي قصه خالص. شوف اللايف ستايل او طريقه حياه الشخص ده بعد كده تبقى عامله ازاي. يعني انت مثلا عايز تشتغل دكتور في عياده، عايز يكون عندك بيزنس فعايز تدخل صيدله مثلا عشان تعرف تدخل منها بيزنس بشكل كويس، عايز تدخل كليه تجاره عشان تتعلم اداره اعمال فتبقى بيزنس مان قوي، عايز تدخل كليه حقوق عشان تبقى محامي شاطر فالمحامين بيعملوا مش عارف إيه. انت متخيل اللايف ستايل. وبعيدا برضو عن الدراما، يعني مثلا ما تتفرجليش على مسلسل سوتس مثلا تقولي بقى انا ابقى محامي وابقى زي زين بيه. تمام، لا مش كده. ولا مثلا تدخلي كليه الطب عشان تبقى دكتور مجدي يعقوب. كل دي مناظر ممكن تبقى ملمعه اعلاميا بشكل كبير، فانت تنخدع بذلك وتفتكر ان انت هتبقى زي ده لما تكبر وتيجي مثلا تشتغل معانا في المستشفيات وتلاقي الفيران معديه جنبك في مستشفى عادي، وتلاقي الحياه بالنسبه لك بقت مش لذيذه. تمام، ففكر واسال دكاتره كتير، محامين كتير، تجاريين كتير، ايا كان انت عايز تدخل كليه ايه. انا مش عايز اغفل حاجه معينه او تخصص معين، ولكن شوف نمط حياته عامل ازاي. ورقم اتنين، شوف المردود المادي بتاع الموضوع، لان في الاخر يا جماعه، ولد بنت اي انسان ناوي يشتغل بعد كده، انت بتدخل كليه بشكل اساسي عشان مجال تخصص وعلم معين هتتعلمه، وفلوس ومردود مادي بعد كده انت هتاخده. مهما يعني، بص، هاتها يمين وهاتها شمال، هتلاقي اهلك بيقنعوك بالكليات الطبيه من اجل البرستيج بتاع الكليات الطبيه. لا انكر اطلاقا ان كوني دكتور وكونك تبقى دكتور ان شاء الله حاجه لها واجهه اجتماعيه كويسه، لكن الضابط له واجهه اجتماعيه كويسه، والمحامي الكبير قوي له واجهه اجتماعيه كويسه، والراجل المحاسب التقيل القانوني الفاينانشال مانجر مثلا له واجهه كويسه. فاي حاجه هتدخل فيها وتبقى جامد هيبقى ليك واجهه كويسه، ولو ما بقتش جامد صدقني هيبقى ليك واجهه كويسه عند اللي مش فاهم. تمام، يعني انت دكتور فانت تاخد التايتل وخلاص ففي واجهه، لكن لو انت دكتور شاطر هيبقى ليك واجهه فعلا حقيقيه. لو انت دكتور اي كلام وسط الدكاتره انت يعني اي كلام معايا. فقصه الواجهه الاجتماعيه دي تخلي بالك منها، ان هي ما تخدعكش في اختيار التخصص اللي انت هتأدي فيه بقيه حياتك، مش بالواجهه الاجتماعيه ومش بطريقه الدراسه، لكن انت حابب تشتغل ايه وده هيدر عليك مردود مادي عامل ازاي. ده رقم واحد. رقم اتنين، بما يخص كليه العلاج الطبيعي جامعه القاهره. تمام، انا بتكلم على كليه العلاج الطبيعي. كليه العلاج الطبيعي زمان وقت ما انا دخلت كليه من ممكن اكتر من 10 سنين مثلا تقريبا، ما كانش في غير 3 او 4 جامعات علاج طبيعي في البلد كلها. دلوقتي احنا بنتكلم في اكتر من 70 كليه علاج طبيعي على مستوى جمهوريه مصر العربيه. الكلام ده يعني انا مش متخيل خلال 5 سنين عدد الخريجين هيبقى عامل ازاي. للاسف مثلا مجالات زي طب الاسنان عدد الدكاتره زاد كتير قوي، مجالات الصيدلات كترت جدا. العلاج الطبيعي كان من الحاجات اللي بتميزه ندره وقله الدكاتره. طب يا دكتور، هل ده معناه ان احنا خلاص مش هنلاقي شغل وما ندخلش، وبالذات مع الغاء التكليف او ان التكليف بقى حسب الطلب، هل ده يخليني ما ادخلش علاج طبيعي؟ لا. ادخل علاج طبيعي في حاله واحده، بتحب مجال العلاج الطبيعي وشايف نفسك فيه وعارف في نفسك هتعمل ايه بعد كده. لو انت كده وفي مليون دكتور انت هتبقى مميز عنهم وهتشتغل بشكل كويس. لكن ما تدخلش علاج طبيعي عشان مجموعك، ما تدخلش علاج طبيعي لان هو بقى المستقبل والقصه دي، لان العدد كبير. بس مع زياده العدد برضو في التخصص بيزيد في العلاج الطبيعي، ما بقاش خلاص الواحد دكتور علاج طبيعي وبس، لا ده دكتور علاج طبيعي ومتخصص في العظام، مش بس العظام، متخصص في حالات الكتف بتاعت العظام. فالتخصص كتير وبدا ينتشر، ولكن يظل فكره العدد الكبير ضيعت حته من العلاج الطبيعي اللي كانت حلوه قوي. فكره الندره دي كانت تخلي ان مثلا لو في 100 عيان بيخدمهم دكتور او دكتورين، كل دكتور واخد له، دكتور مثلا الشاطر واخد له 60 عيان والدكتور الثاني واخد له 40 عيان والاثنين شغالين معايا. مع زياده العدد المريض هو اللي مستفيد، لان لازم المريض هيروح لدكتور الشاطر، فوجود عدد كبير هيخلي فيه تنافسيه، فالاسعار هتبدا تقل والجوده اجباري هتضطر تعلى معايا. فده حلو للمجتمع، ولكنه في المجال الطبي في الدكتور نفسه لا، اكيد هيأثر على
الحصه السوقيه بتاعته، خلينا نتكلم بشكل تجاري. طيب العلاج الطبيعي، انا اعشق حاجه اسمها علاج طبيعي. انا بالنسبه لي انا كحازم بعشق حاجه اسمها علاج طبيعي، وتخصصات العلاج الطبيعي خاصه بالعظام واصابات الرياضيين اللي هو التخصص بتاعي بشكل خاص. فلو انت مهتم في ان انت تعالج الناس وتخفف الامهم بدون جراحات وبدون اي حاجه، دوس وتوكل على الله وتتبسط. مالكش علاقه باي حد، مالكش علاقه بتكليف، مالكش علاقه باي حاجه. دكتور العلاج الطبيعي المصري والعلاج الطبيعي في مصر كمان باخصه بالذكر جامعه القاهره ممتازه وهايله. وانا شايف ان انا يعني بفضل الله اي خير في حياتي بعد توفيق ربنا سبحانه وتعالى، وطبعا اهلي ربنا يبارك فيهم، كان جالي عن طريق العلاج الطبيعي. تمام. فانا يعني انا بدات بالمقدمه دي وبعدين قلت النقطه دي عشان ما تبقاش شايف انحيازي، لان انا منحاز لمجالي كده كده. وهتسال اي حد في مجاله هيبقى منحاز له كده كده، يا اما بايجاب او سلب. يا اما يقول لك لا لا ده اوحش مجال في الدنيا ابعد عنه، يا اما يقول لك لا ده مجال جميل جدا ادخل. لا، هي الموضوع دايما مش وردي، مفيش حاجه وحشه خالص اسود ولا حاجه حلوه خالص ابيض. لا، هو دايما احنا بدرجات من الرمادي. ده بما يخص العلاج الطبيعي وده بما يخص الكليات. لو حابيني ادي اي تبس او نصائح خاصه، انا طولت عليكم معلش، بمجالات معينه او في الثانويه العامه، انا حابب اعمل ده من باب ان انا احنا لسه بنختار مجال هنكمل فيه بقيه عمرنا في الجامعه، فاختار المجال اللي يناسبك. الف الف مبروك، وربنا يا رب يوفقكم، وكلكم شرفتونا، والدرجات بتاعتكم دي فخر وشرف ليكم ولاهلكم. فيعني احتفلوا بها واحتفوا بها، وربنا يرزقكم الخير. استخير واستشير كتير، وربنا يوفقك الى ما يحب ويرضى. واهم حاجه تبقى مميز في مجالك وتتقي الله في شغلك. ربنا يوفقك ان شاء الله. السلام عليكم.